لو الحكاية فيها إن فيتو. إلى القاعدة الوفدية لجأنا إلى كل أعضاء حزب الوفد في جميع المحافظات في القرى والمدن والأحياء، لأن القاعدة الوفدية هي من تحدد مصير هذا الحزب. نحن اختلفنا وقلنا أن الجمعية العمومية الحالية لا تعبر بأي حال من الأحوال عن الوفد. جمعية عمومية لا يعلم عنها شيء السكرتير العام، وبالتالي عشان تكون جمعية عمومية صحيحة وسليمة يجب أن يتم انتخابها من خلال إشراف السكرتير العام، ويتم الإعلان عن ذلك في جريدة الحزب، وبيفتح باب الترشيح للانتخابات، وبيتم من القاعدة إلى القمة. هذا كله لم يحدث. احنا فوجئنا بأن في جمعية عمومية تم تشكيلها، الوفديين لا يعلمون عنها شيء. هذه الجمعية حتى هذه اللحظة لم تنشر في جريدة الوفد، فكيف لوفديين لا يعلموا من هو في الجمعية العمومية ومن هو خارج؟ كيف لهم ان هم يذهبوا للانتخاب؟ محدش عارف، وهي لم تعلن حتى هذه اللحظة في الجريدة. وكنا دائما نجري انتخابات في حزب الوفد على مدار 30 سنة بتتسم بالشفافية تماما، وكانت جمعية عمومية ثابتة، وكل مواطن وفدي في مصر يعرف تماما هل هو في الجمعية العمومية أم خارج، وكل مرشح أيضا كان يعرف جيدا عدد أعضاء الجمعية العمومية قبلها بشهور طويلة.